دونك على بركة الله نبداو بلا برودكسيون ديالنا لا برودكسيون الثانية في لاشين ديالي. دونك في لا ديسكريبسيون غادي تلقاو لو لين اللي غادي يديكم يعني لو سوجي الاول اللي كنت درت ديجا في لاشين، يعني لا بروميير برودكسيون بالشرح ديالها طبعا. دونك هاد لا برودكسيون هادي دونك غادي تكون على لو سوجي التالي. دونك دون لوفر لو dernier jour d'un condamné, Victor Hugo est contre la peine capitale. Êtes-vous du même avis? دونك هنايا في لا برودكسيون كيطلب لينا لافي ديالنا، ستادير الراي ديالنا واش بحال ديال فيكتور هوغو اللي كما كتعرفوا ان في لو رومون ديالو لو ديرني جور دان كونداني فكان هو الهدف ديالو ولا سون اوبجيكتيف était l'abolition de la peine de mort ولا il était contre la peine capitale. la peine capitale هي la peine de mort، يعني هو الحكم بالاعدام. دونك كما قلت لكم دونك في لا ديسكريبسيون يعني غتلقاو السوجي اللي خدمت عليه ديجا، وغادي تلقاو من بعد يعني لي ليان فيغ يعني تلقاو روابط اللي غيديوكم لا برودكسيون اكريت كيفاش كنكتبوها بلي ديفيرون بلون. اليوم غادي نشوفوا واحد لو بلون اللي كنسميو يعني غادي نخدموا بلو بلون دياليكتيك، غير هو كيتسمى ان بلون دياليكتيك موديفيي شي شويه، يعني ادابتي ولا اميليوري شي شويه. دونك رجعوا لي فيديو اخرين باش تعرفوا لو بلون دياليكتيك ديجا شنو هو، ابري عاد رجعوا لهاد لا فيديو هادي تكملوا معايا لا برودكسيون اكريت. دونك فوالا، دونك لا برودكسيون هي هادي. دونك il se compose d'une introduction عندي فيها لو ديفلوبمون ولا العرض ديالي، وعندي بي لا كونكلوزيون. داكوغ. دونك في لو بلون دياليكتيك اللي تفرجوا في لي فيديو ديال لو بلون دياليكتيك كيعرفوا ان كيكون عندنا 3 باراغراف، يعني كتكون عندنا الباراغراف الاولى في لو ديفلوبمون، الباراغراف الثانيه وواحد الباراغراف الثالثه. هنايا كما قلت لكم هذا لو بلون هذا شويه اللي ادابتي ولا موديفيي، سيتادير سي لو بلون دياليكتيك ولكن بحال لقيتي واحد لي دو باراغراف جمعناهم في وحده. دونك غادي نشرح لكم كيفاش. نبداو ديجا بلا انتروداكسيون. دونك قال لي هنايا بور لوتي، كنعرفوا ان الانتروداكسيون دائما خصها تقسم لثلاثه ديال الاقسام. القسم الاول اللي هو هذا السطر الاول، داكوغ، اللي هو ما كتكون فيه اما اون ديفينيسيون اما ان كونستا اما، داكوغ. دونك غادي ترجعوا لي فيديو اخرين وتعرفوا الانتروداكسيون شنو كتكون فيها بالضبط. دونك هنايا بور لوتي كونتر لا كريميناليتي، دونك باش يعني نكون يعني باش بور لوتي ستادير باش تكونوا ضد لا كريميناليتي اللي هو الاجرام. لو ليجيسلاتور ا امبوزي لابليكاسيون دو لا بين دو مور، يعني باش يوقف الاجرام المشرع لو ليجيسلاتور. دونك هنا مزيان ديروا واحد القضيه، تاخذوا واحد الورقه والستيلو بقاو تسجلوا معايا يعني الترجمه ديال بعض الكلمات اللي غادي يكونوا مهمين في لا برودكسيون ديالكم، سورتو لي زادجيكتيف و دي مو بحال هكا. دونك لو ليجيسلاتور هو المشرع، ستادير هو اللي كيوضع القانون. à imposer l'application de la peine de mort، يعني باش يكون ضد باش يتظاهر ضد لا كريميناليتي، ضد الاجرام. المشرع شنو دار؟ يعني فرض لا بين دو مور ولا الحكم بالاعدام. انايا فيكتور هوغو هذه لا بارتي الثانيه سي بحال غادي نعطيو فيها لو بلون، قلنا كنعطيو فيها لو بلون ديال لو ديفلوبمون، يعني كيفاش غادي يجي لو ديفلوبمون. دونك غادي نكمل. دونك فيكتور هوغو دون سون اوفر لو dernier jour d'un condamné cherche à l'abolir. دونك فيكتور هوغو في l'œuvre ديالو ولا في القصه ديالو dernier jour d'un condamné il cherche à faire quoi؟ il cherche à l'abolir، يعني كيقلب باش يمنعها. La troisième partie de la production écrite c'est de poser une question. Donc alors jusqu'à quel point sa position est-elle raisonnable؟ يعني alors لأي درجة دونك هذيك لا بوزيسيون ديالو ولا هذاك التموقع ديالو est-elle raisonnable، يعني يعني واش ريزونابل هادشي ولا حتى اش من نقطة هاد الفكرة ديال فيكتور هوغو راها سليمة. Donc partons le premier paragraphe. Donc غادي نبداو فيه. Donc le premier paragraphe c'est donc on va faire quoi؟ On va donc donner les raisons, donc les arguments ديال فيكتور هوغو اللي هو contre، c'est-à-dire اللي هو contre la peine de mort. Donc effectivement tant de raisons expliquent la conception du père de
romantisme. Donc effectivement temps d'horizon يعني بزاف ديال les raisons لا ديال les arguments ديال الحجج explique اللي كتفسر لنا la conception du père de romantisme. هنايا le père de romantisme c'est هو Victor Hugo. Donc باش ما نعاودوش فيكتور هوغو المره الثانيه دونك درنا لو بير دو رومانتيزم. ما كرهتش انكم في لا ديسكريبسيون هاد لا فراز هادي فيها اون فيغور دو ستيل غتعطيوني شنو هي لا فيغور دو ستيل باش نعرفكم واش فريمون تفرجتوا دي فيديو فهمتوا لي فيغور دو ستيل مزيان. دونك هادي طون دو ريزون اكسبليك لا كونسيبسيون دو بير دو رومانتيزم هي كيما كنقولوا واحد الجمله كي اوفير لو ديبا ديالنا اللي هي باش غادي نبداو قبل ما نبداو نعطيو لي زارغومون. فاش كنبغي نعطي لي زارغومون جو دوا utiliser دي سكون ابل هنايا لي liens logiques. Premièrement, c'est-à-dire premièrement يعني اولا باش نعطي لو premier argument. Les juges et magistrats sont des êtres indifférents voire même insensibles. يعني les juges يعني القضاة و les magistrats ils sont des êtres indifférents هما واحد الكائنات لا مبالية. دونك هادشي راه غادي نستقيناه مناش من لو رومان ديال فيكتور هوغو يعني من لي زارغومون ديال فيكتور هوغو. دونك voire même insensible يعني لدرجة انهم يعني عديمي الاحساس. دونك قيدوا insensible لانكم عديمي الاحساس دونك كادجيكتيف تستعملوه من بعد. c'est pour cela donc هادشي علاش c'est pour cela يعني la conséquence plusieurs innocents peuvent être condamnés à tort la condamnés à mort. يعني plusieurs innocents بزاف ديال الابرياء les innocents يعني بزاف ديال الابرياء يقدروا يتحكم عليهم بالاعدام. en deuxième lieu حتى هو c'est un lien logique اللي غادي نديرو به qu'on va introduire le deuxième argument. donc bien غادي نعطيو le deuxième argument. L'exécution est considérée comme un moment de spectacle, de joie et de distraction. يعني هذاك حتى فيكتور هوغو من خلال الوصف ديالو لهذاك يعني الاعدام ديالو اولا ديال اللي كانوا سبقوا دونك في الرومان كما شفنا سي هذيك ليكزيكسيون كيفاش كانت il était considéré comme un moment de spectacle يعني كانت كتعتبر بحال واحد اللحظه من واحد لو سبيكتاكل. علاش؟ حيت كتكون ديك لافول كيجيو الناس كيتجمعوا كيتفرجوا في السيد طالع يتعدم سور لا غيلوتين ولا سور لاشافود يعني en utilisant la guillotine. Donc l'exécution considérée comme un moment de spectacle بحال واحد اللحظه من واحد لو سبيكتاكل واحد اللحظه من الفرح دو جوا اي دو ديستراكسيون يعني من الاستمتاع ولا من اخذ المتعه. دونك بوين هنا غادي يفسر لنا ولا غادي يزيد لنا qu'il est loin d'être un châtiment exemplaire. يعني هذا الشيء هاد ليكزيكسيون ولا هاد الاعدام راه لي لوان هو بعيد على انه يكون يعني واحد العقاب اللي كنعطيوه به مثال اكزومبلير. دونك هو ماشي كنعطيوه مثال بالعكس فالناس كيجيو كيستمتعوا بهذاك الحكم بالاعدام. Donc en plus donc هنايا pour donner le troisième argument en plus lorsque le coupable est exécuté on juge également sa famille à vivre dans la misère la consternation et l'humiliation. يعني فاش واحد لو كوبابل هو المتهم اي اكزيكوتي فاش كيتعدم راه حنا ما كان يعني اون جوج يعني اننا كنكونوا حكمنا اوسي على لا فامي ديالو ايغالمون سا فامي ا فيفر دون لا ميزير يعني حكمنا على لا فامي ديالو انها تعيش في لا ميزير في البؤس في لا كونسترناسيون في الذعر اي ليميلياسيون ستادير في الاذلال. دونك انا ساليت لا بروميير بارتي اللي درت فيها 3 arguments ديالي دونك على c'est-à-dire les arguments en fait هما les arguments راه ماشي ديالو هما ديال فيكتور هوغو حيت هو il est contre la peine de mort هو ضد الاعدام. دونك هادشي علاش هو باغي الاعدام يحبس. دونك غادي نمشيو لو دوزيام باراغراف اللي هو هذا. دونك pour ma part دونك هنايا باش كنبداو donc le deuxième paragraphe donc on va donner des arguments كما قلنا فهنايا تقريبا c'est un plan dialectique ولكن موديفيي غادي نلقاو فيه غير واحد الباراغراف الثانيه. هاد الباراغراف الثانيه بديناها pour ma part c'est-à-dire غادي نعطيو الراي ديالنا. donc pour ma part c'est دائما c'est pour introduire notre avis باش نعطيو الراي ديالنا حنايا. donc pour ma part
je partage partiellement le point de vue de l'auteur. يعني أنا متفق جزئيا مع l'auteur ما متفقش معاه كليا. Donc علاش nul ne peut nier que la société a sa part de responsabilité. C'est elle qui fabrique des criminels. C'est-à-dire حتى شي واحد ما يقدر ينكر nul ne peut nier حتى شي واحد ما يقدر ينكر أن المجتمع a sa part. دونك يعني عنده واحد الجانب من المسؤولية دو ريسبونسابيلتي. سي ال كي فابريك دي كريميناليتي c'est-à-dire la société هاد ال سي لا سوسيتي دونك سي ال كي فابريك دي كريمينال دونك هي اللي كتصنع لينا c'est-à-dire دي كريمينال مجرمين. cependant ولكن دونك هادشي ولكن si on est sûr et certain que le coupable a commis son meurtre avec préméditation, يعني إلا كنا متأكدين أن هاد لو كونداني هاد لو كوبابل هاد المتهم a commis يعني اقترف الجريمة ديالو ولا القتل ديالو avec préméditation c'est-à-dire مع سبق الإصرار. Donc l'application de la peine deviendra nécessaire. في هذه الحالة هذه تطبيق ديال الإعدام donc la peine ديال هذا الإعدام هذه هذه العقوبة deviendra nécessaire تيولي ضروري. Donc d'ailleurs donc on va le deuxième lien logique pour introduire c'est-à-dire pour d'ailleurs cela ne contredit pas notre religion. Donc هادشي ما كيتعارضش مع يعني ما كيتعارضش مع الدين ديالنا حنايا. كلشي اللي قلنا هنايا سير هاد الفكره اللي قلنا ما كتعارضش مع الدين ديالنا. de surcroît زيادة على ذلك en adoptant cette peine on aura moins de bouches à nourrir, moins de prisons à construire et moins de geôliers à payer. Donc يعني هذا اللي كانت الفكره ديالو هنا قال لك اون ادوبطون سيت بين يعني الا خدمنا بهاد لا بين ولا بهاد العقوبه اون نورا موان غيكون عندنا موان دو بوش انورير يعني غادي يكون عندنا يعني الناس اللي غادي نوكلو يعني قلالين موان دو بريزون ا كونستروير يعني ما غاديش نبقاو نبنيو يعني سجون اي موان دو جيولي ابي يعني وغادي حتى الحراس ما يكونش عندنا كتار c'est-à-dire ما غاديش نخسروا عليهم الفلوس باش يحداو لينا لي كونداني. دونك هذا طبعا الراي ديال يعني اللي كتب هاد لا برودكسيون هادي. وهنايا كنكون ساليت لو دوزيام باراغراف ديالي اللي عطيت فيه دو ارغومون يعني دو ارغومون وعطيت الراي ديالي مباشره. دونك اون غيز دو كونكلوزيون c'est pour donner la conclusion. Ça dit que le développement a d'introduire la conclusion. En guise de conclusion, la loi est instaurée pour préserver les droits. Donc, il y a le قانون دار باش يحافظ على يعني على الحقوق. Pour que la justice règne باش العدالة يعني لكي تسود العدالة. Et pour organiser les relations humaines باش ننظموا العلاقات الإنسانية. Or et avant tout, donc لذلك l'État est amené à assurer pour tous les citoyens une vie digne. Donc l'État ou la doula يجب عليه حماية يعني توفير pour tous citoyens يعني توفر أي يعني أي مواطن une vie digne واحد الحياة كريمة. un enseignement qualifiant يعني واحد التعليم جيد et un travail honorable يعني واحد العمل يعني اللي هو honorable مشرف طبعا باش ما يكونوش عندنا دي كريمينال كثارين. دونك نتمنى ان لا فيديو تكون عجبتكم يعني مع الشرح مع هادشي اللي قلنا. دونك ابخي كيما قلت لكم غادي تهبطوا لا ديسكريبسيون غادي تلقاو بزاف ديال لي ليان سوا لي ليان فيغ لي برودكسيون ايكريت اللي درت في لاشين سوا لي ليان اللي غادي تلقى سوا ستير لي ليان اللي كنشرحوا فيهم لي برودكسيون ايكريت وبالتوفيق للجميع.